الرز بلبن من الوصفات اللي كانت مشهورة جدا في المحلات الفترة اللي فاتت. في ناس اشتكت ان هي خفيفة وفي ناس قالت انها تقيلة. النهاردة هعملها معاكي بطريقة حتى هتعمليها ومش هتجيبيه من المحلات تاني. في حلة هنضيف 3 كوبايات مية، وطبعا كمية المية دي راجعة لنوع الرز اللي انت هتعمليه. انا الرز اللي هعمل بيه النهاردة الرز بتاعنا المصري العادي. بعد المية ما غلت معايا هنضيف كوباية رز مغسولة، تقلبيهم كل دقيقتين لحد ما يستوي معاكي. هو مش بياخد 10 دقايق لحد ما يستوي، وهيكون معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده. زي ما انت شايفة المية اللي احنا ضفناها كانت يادوب تسويه. هنضيف 1.5 كيلو لبن كامل الدسم بالقشطة بتاعته، ويفضل ان انت تكوني غالية من قبلها بيوم عشان يطلع القشطة بالشكل اللي انت شايفاه ده. هنقلبهم كويس جدا لحد الرز ما يندمج مع اللبن وما يكونش فيه تكتلات خالص. هنضيف ليه نص كوباية سكر، وطبعا حلاوة السكر دي راجعالك، بس المقدار اللي انا حاطاه في السكر هو ده المقدار اللي بيكون طعم المحلات بالظبط. هنقلبهم كويس جدا لحد السكر ما يندمج، وهنضيف كده معلقة فانيليا بودر كبيرة او 3 اظرف فانيليا. وطبعا ما بيفضلش ان احنا نحط فانيليا سايله لان هيكون الطعم مختلف تماما. دلوقتي هنجيب نص كوبايه لبن، هنضيف ليها 4 معالق نشا كبيره. وطبعا النشا ده بيختلف على حسب النوع اللي انت بتستخدميه. يعني لو بتستخدمي النشا السايب بيكون 4 معالق نشا كبيره كافيين جدا، ولو بتستخدمي المعلب ممكن تضيفي معلقة كمان لانه بيكون اخف في السمك. هنضيفهم زي ما انتوا شايفين كده بشويش واحنا بنقلب، ومش هنوقف تقليب علشان خاطر لو ضفناه مرة واحدة هيتخن معايا وهيكلكع ومش هيبقى حلو. انما بالتدريج كده وانت بتقلبي هيغلي معاكي ويكون السمك بالشكل اللي انت شايفاه ده. هو كده تمام ومخدش معايا وقت وعملناه في ثواني وهيطلع معاكي حلو جدا. دلوقتي طفيت عليه النار، وطبعا قبل ما اغرفه في اي سلطانية هتقلبيه بحيث تاخدي من اللبن على الرز. وبكده تكون خلصت وصفتنا للنهارده. بتمنى تتبسطوا بيها، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. سلام عليكم.